مرحبا بكم في حلقة جديدة من وثائقية حكيم. في لشبونة، من أقدم المدن والعواصم في أوروبا، اللي كتضم العديد من الميادين والمعالم التاريخية. الوجهة غادي نمشيو لواحد القصر، غادي نشوفوا قلعة العرب كاستيلو سان جورج، منطقة بيليم. عشاق العصور الوسطى مرحبا بكم. من أكثر الأشياء شهرة في لشبونة هو الترامواي القديم بالمدينة، اللي من خلاله يمكن لك تشوف أجمل الشوارع والساحات. ركبت الترام واستغليت فرصة الجولة باش نوصل أعلى قمة في حي الفاما، فين كاينة قلعة العرب، القلعة اللي صبح الاسم ديالها سان جورج. هاد القلعة داز منها العديد من الحضارات، من بينهم الأندلس. عشاق التصوير الفوتوغرافي صراحة هاد القلعة هي مكان مناسب ليهم. موقعها اللي كيخلي لك إطلال على المدينة والنهر. بالنسبة لعشاق التاريخ، خاصة المهتمين بالعصور الوسطى، غادي تحسوا كأنكم في بداية القرن الثامن الميلادي مع طارق بن زياد، خصوصا أن القلعة محافظة على الشاكلة ديالها لأكثر من 11 قرن. هذا التمثال ديال الملك مانويل الأول هو الملك الرابع عشر للبرتغال، أيضا هو مدعم الحملات الاكتشاف عبر المحيط الأطلسي اللي غادي نشوفه من بعد. المدافع اللي كانت على سور القلعة آنذاك مازال البعض منها على نفس الموقع، كأنها مستعدة لأي دفاع. من أبرز المعالم التاريخية اللي خلاو المسلمين في البرتغال هي هذه القلعة، قلعة العرب اللي صبحت سان جورج. هاد البلاصة الصغيرة سميتها شاتو فور، قلعة صغيرة تبنات في العصر الإسلامي في عهد الأندلس بداية القرن 11. الموقع ديالها كان هو أصعب جزء يوصلوا ليه في حالة كان شي هجوم. كانت الوظيفة ديال شاتو فور هي استضافة الحامية العسكرية في حالة كان شي حصار. وانت داخل شاتو فوق كتحس براسك في وسط شي فيلم تاريخي. بزاف الابراج كاينين في شاتو فوق، كلهم متعلقين بالمراقبه. ملي كتصعد في هاد الابراج كتولي في اعلى قمه في لشبونه. هذا البرج سميتو الزنزانة، هو بمثابة مركز القيادة أثناء الهجوم. هذا برج الكنز أو برج الخزين، هنا فين كانوا كيتخباو أهم الأشياء الخاصة بالملك، بحال الذهب، الكنوز الخاصة به.
من بداية القرن 14 حتى تهدم كل شيء في زلزال لشبونة في 1755. هذا برج السهريج، تسمى بهذا الاسم حيث كاين فيه خزان ديال الماء اللي كتجمع فيه مياه ديال الشتاء. رغم زلزال لشبونة اللي دمر العديد من البنايات في المدينة، هنا كاين متحف اللي كيعرض أهم بقايا الأواني الخزفية اللي كيرجع تاريخها لحضارة الأندلس. من بعد ما دوزت أكثر من ساعتين في القلعة، خديت الوجهة في الحافلة إلى منطقة بيليم، المنطقة اللي كاينة في الجهة الأخرى من المدينة فين كاين برج بيليم. هذا البرج تبنى في بداية القرن 15 في نهر التاجة، بناوه البرتغاليين كموقع للدفاع، لكن حتى هذا البرج تدمر في زلزال لشبونة وتعاود تبنى من جديد، ولكن ماشي بحال الحجم الأول. حاليا المنطقة ككل صبحت سميتها بيليم، بيليم اللي كتعني باللغة العربية بيت لحم، نسبة إلى المدينة الفلسطينية بيت لحم. إدغام حرف التاء وعدم نطق حرف الحاء من طرف البرتغاليين أصبحت بيليم، بيت لحم بيليم. البرتغال هي أول دولة كتستعمر الأراضي في التاريخ. العديد من الدول استعمرت من طرف البرتغال، من بينهم المغرب. من هذه المنطقة بالضبط كان العديد من الانطلاقات الاستكشافية والاستعمارية. أول رحلة من أوروبا للهند كانت من هذه المنطقة بالضبط، بيليم، على يد المستكشف فاسكو دي غاما. البرتغال دارت نصب الاكتشافات في 1940 ميلادية على شاكلة برج، اللي أصبح أيضا بين أهم الأماكن التاريخية والسياحية في لشبونة، اللي كيخلد ذكرى التوسع البرتغالي للخارج. هاد التماثيل كيف ما كيتسماو هما عظماء البرتغال اللي كيترأسهم الأمير المستكشف هنري، اللي كيرجع ليه فضل كبير في الكشوفات الجغرافية لما وراء البحار. إلى هنا كتسالي الجولة التاريخية بالمدينة لشبونة العظيمة وتاريخها أعظم، وكتبقى البرتغال من بين أهم الدول اللي ساهمت بشكل أو بآخر في اكتشاف بعض الدول عبر العالم. ما عليا إلا نشكر جميع الناس اللي كيشجعوني، ونقول لكم بسلامة. Só lembrado do cachorro que não chora a sua dor.